بكم يا شباب. طريقة شحن موقع النخبة عن طريق برنامج سيريتيل كاش. تمام، خليكم معنا خطوة بخطوة في سبيل ما تضيعوا ولا بأي شيء. تمام، كل خطوة مهمة. هو الفيديو مثلا دقيقتين ثلاثة مهم. تمام، هاي شحن جميع الألعاب، بس لمحة بسيطة، بعدين فورا راح نبدأ بالشرح. خليكم مع الفيديو في سبيل ما تضيعوا. مثلا هون PUBG Mobile Report او اي شرح، هون بيقول لك حقها 58,000 ليرة سيريتيل. من هون بتحدد العملة. تمام، من هون بتكبس على سيريتيل كاش، بيطلع لك العملة شحال حقها. تمام، هون بيطلع لك السعر. تمام، خليكم معنا في سبيل نشرح. من هون بتفوت على ثلاث شخط هدول، إضافة رصيد، كل خطوة مهمة. تمام، هون عم بيقول لك تحويل يدوي سيريتيل كاش، هاي الأرقام اللي بدك تحول عليها. يرجى السؤال قبل كل تحويل. تمام، أقل تحويل 56,000. مدة القبول، مدة قبول الحوالي من 10 دقائق إلى حتى 24 ساعة حسب الضغط علينا. تمام، يعني مدة قبول للدفع عندك من 10 دقائق حتى 24 ساعة حسب الضغط، لأنه في كثير ضغط. تمام، هلا راح نشرح لكم طريقة العمل. تمام، هون مثلا حطينا، خليه يفتح. تمام، مثلا بدنا نحول هاي الرقم، مثلا نختار رقم من الأرقام. أهم شيء هاي الخطوات، تحويل اليدوي من هون، التحويل اليدوي. تمام، مثلا خلينا نحط قيمة 100,000 ليرة سوري. هون عم بيقول لك بدك تحول 100,000 ليرة سوري مثال، حطينا استمرار. تمام، بنفوت هون على السجل، هي أهم خطوة. تمام، هون عندك التحويلات الواردة، أنت بدك تحط التحويلات الصادرة حتى يطلع لك الصورة. هون حطينا التحويلات الصادرة. تمام، انتبه لي على كلمة صادرة هون من فوق، طلع من هون، أهم شيء هاي تحول لي هاي الصورة، أخذناها screenshot للصورة. تمام، هاي أهم خطوة كمان، خليكم معنا. نفوت هون على جوجل مشان ننسخ الصورة. تمام، حطينا هون تنسخ رقم العملية، هذا الرقم العملية المطلوب منك. هون نسخنا رقم العملية، نحن بنطلع لهون بنفوت على الموقع. هون ادخل رقم العملية ضروري، بدون رقم العملية هذا ما بيصير. فرجيتكم رقم العملية شو، هذا نسخناه من الصورة. تمام، أنا بنصحك تنسخه من عن طريق جوجل أحسن ما تكتبه، لأن إذا كتبته راح تخربط برقم رقمين وراح يعني يتعذب كثير لبين ما نوصل على حل. حطينا هون قيمة 100,000 ليرة سوري، هون عم بيقول لك شقد راح يوصلك 8 دولار، لأنه العملة دولار، ولكن العملة الثانوية سوري. حط الإشعار هون على هاي، رفع الإشعار. تمام، حطينا هيك وحطينا صورة الإشعار من هون، اختار هيك المعرض صورة الإشعار. تمام، حطينا طلب. هلا اشو صار؟ تمت العملية بنجاح. يعني هون لسه ما وصل الرصيد. من هون ثلاث شخط دفعاتي، بتشوف طلبك انتظار. تمام، هذا طلب. هلا هون ليك هاي الدفعات المقبولة عندنا 500,000 شام كاش، 500,000 شام كاش، 500,000 شام كاش، دولار. هاي الدفعات المقبولة عندنا. هون شقد شارين من الموقع قيمة 2000 دولار لحد الآن. تمام، الموقع فيه كثير خدمات، يعني في تشحن عملات رقمية، في أدوات software، في مخططات صيانة، في بطاقات iTunes، في كثير شغلات، في بطاقات Google Play، وهي الألعاب الموجودة حاليا، في Free Fire، في ببجي، في كثير ألعاب، في شحن Clash of Clans، في كثير أمور. لهون يكون وصلنا لنهاية الفيديو، حطوا like واشتركوا بالقناة.